السلام عليكم. عليكم السلام يا استاذ. بقول لحضرتك معلش تعالى هنا يا اتفضلي. حبيبي. ماله ده؟ ده من نزول الاحتياجات الخاصه. تمام ماشي. لو سمحت عايزه له علبه اندومي الله يبارك لك. علبة اندومي ماشي، عاملة 40 جنيه. طب بقول لك من نزول الاحتياجات الخاصه. يعني معكيش فلوس؟ معيش يعني. خلاص ماشي. لو 10 جنيه هديك 10 جنيه. لا يا ست ولا اي حاجة، اتفضلي استريحي وانا اعمل لك علبة ربنا اندومي. يكرمك يا رب. ماشي اتفضلي. تعالى يا حبيبي. تعالى اقعد هنا. اقعد يابا هنا. يلا اقعد. يلا تاخد. ايه الهم اللي انا فيه ده؟ بقول لك يلا بقول لك اتفضلي يا استاذة، انت عايزة حاجة تانية؟ ايدك على حاجه. لا شكرا. ماشي اتفضلي. الف انا وشفا. بقول لك ايه، اياك تاكل الاندومي ده ولا تمد ايدك عليه، فاهم؟ بقول لك ايه يا استاذة، نعم. انت مش حضرتك طالبة الاندومي دوت لابن حضرتك؟ اه. طب ما بتاكلوش ليه انت اللي بتاكلي؟ هو مش عايز ياكل. ازاي مش عايز ياكل؟ شكله جعان يعني. انت جعان؟ اهو بيقول لك ايوه. بقول لك ايه، انت قول. مالك؟ انت بتتدخل ليه صحيح؟ انت قلبت ازاي كده؟ انت كنت من شويه بتكسبي تعاطفي عشان ان انا اديلكوا الحاجه ديت ببلاش. ايوه انت بتتدخل ليه هو يعني؟ اللي بتدخل ليه؟ انا وابني مالكش دعوه بينا. ماشي انا مديله هو الكوبايه ديت مش مديها لك انت. بص بقى بصراحه يعني اتفضلي. انا معيش فلوس وبعمل كده عشان اكل ببلاش. تاكلي ببلاش؟ اه. وبتستغليه كده وبتتاجري بيه؟ بستغله وبتاجر بيه، وايه المشكله لما تاجر بيه؟ هو ايه المشكله؟ انت مش فاهمه خالص ايه المشكله؟ ده ايه اكبر حرام عليك يعني؟ والله. هو اصلا على طول معوق كده، ايه الجديد؟ بتتنمري كمان على ابنك؟ اصلا مش طايقاه، انا بس باخده معايا كده عشان بس اكل ببلاش. ممكن ربنا يبعت لك رزقك برضك من رزقه هو. رزق يمين يا عم؟ ده انت شايف العاقه اللي هو فيها. عاقه؟ وكسفني على طول بالمنظر كسفك؟ اللي هو ده. طب بقول لك ايه، خدي بعضك واتكلي على الله، ما تقعديش في المكان ده. يا عم هات البتاع، ما انت عملته خلاص. هو إيه اللي عملته؟ مش هتاكليه انت، هتاكلوه هو. تاكله هو ايه؟ هو انت مالك انت؟ ما هو اللي جعان. حرام عليكم والله. وام ازاي انت؟ بلا ما هم مش خليهم معاك بقى اهو. خليه معايا؟ اه. حسبي الله ونعم الوكيل فيكي.